سيارة ولا المواطن؟ سيارة خاصة هو كابو ولا احنا نفرون هنا ويروح يفرون الإمام ويروح يفرون السيد هناك والله يودون لا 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 صار 8 سنوات وجاءوا هنا نمشي السيارة ولا تعجب على ناس هنا ما تجي هو أهل الولد هنا في الحلم قبري لو ظل رياض الجنة احنا نستحق ان نصلي فيها هو يجي يقول الله هسه ولا حق ولا يعطونا مجال اذا نصلي عاجز نصلي لله هم 11 بعد ما يحصل يقعد بس قبل لا إذا ما تصلي قاعد